مرحبا بكم معايا اليوم في هذا الفيديو. ان شاء الله اليوم جيت بغيت نهضر على واحد جلابه عندي في القناه، واحد جلابه كحلة كيجيني فيها التساؤلات بزاف على الثمن ديالها وعلى الرشمه ديالها. اليوم انا جبت الرشمه، انا غنحط لكم الجلابه غتشوفوها. انا غادي نحط ان شاء الله حتى هي الرشمه ديالها. هذه جلابه اللي تحت وهذا القفطان داك الكحل اللي الفوق. انا غادي نصور، غادي يا اما نحطها انستغرام اولا غادي نصورها مزيان هنايا وغنحطها عندي سميتها في القناة. هذه واحد جلابه اخرى عندي نبات، ان شاء الله النهار اللي غادي توجد غادي نحطها لكم ان شاء الله في القناة. وحتى اللي بغات الطريقة ديال التنبات وديال الطريقة الرشيم ولا شي حاجة نحطها، ماشي مشكل. شتي هذه واحد الجلابه عندي، عاد باقي لها غير الكمام غنوريها لكم ان شاء الله. غادي هذه راه عندها القميص ديالها غادي يكون من تحت بالرانده رقيقه. هذا عندي قفطان. الطريقة ديالي انا د الخدمة كنخدم على ال voile، كنخدم على ال voile. شتي كنرشم، كنحط الرشمه وكنحطها على ال voile عاد كنخدم. بحال دابا هذا راه قفطان عندي، قفطان بلدي، هذا راه بالرباطي حتى هو باليد. انا اصلا كنخدم باليد بزاف. غادي نشارك معكم حتى التنبات اللي عندي. وهذا واحد ثاني عندي واحد جليليبه ديال واحد السيدة بغات حتى هي بالتنبات. ان شاء الله غادي عاد لقيتوني يلاه عاد جبت التنبات، وكان باش نشوف لها شمن لون وشمن، لانني كنحط انايا الوان. بغيت نوريكم حتى الصقلي اللي كنخدم به، الطرز الرباطي. ها هو كنخدم بالطرز الممتاز، بالصقلي الممتاز ديال ال bateau. حتى هو بغيت نوريه لكم. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انني نكون عرفت براسي، وكنتمنى لكم فرجه ممتعة.